بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد ومن والاه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات المراجعة العامة الخاصة بالسنة الخامسة. كما شفتوا المرة اللي فاتت في الفيديو السابق وصلنا للبروجي 3 سيكونس 1 اللي قلنا هو لي نون كومبوزي. نحاول بإذن الله ندير لكم واش بقى كامل في الفيديو هذا ان شاء الله. اذا كان طويل اعذروني. المهم راح الحال، ما بقاش لازم نحطوا ونلوحوا في القناه يتحمل. ان شاء الله تستفيدوا منه. اعذروني والله كنت مريضه البارح والبارح ما قدرتش نسجل وكانوا عندي شوي ظروف، على هذاك ما قدرتش نسجل. بالجمعه دائما النت يكون ضعيف ضعيف ضعيف، حتى لو كان سجلت ما نقدرش نبعثه. اليوم باذن الله بالسبت راني راح نسجل لكم الشيء اللي بقى، وان شاء الله يفيدكم وربي ينجح وليداتنا وليدات المؤمنين كامل. نبداو مع بروجي 3. قلنا في بروجي 3 واش عطاوهم لي نون كومبوزي، لانفينيتيف دو فيرب ولو فيتور بروميير دوزيام جروب والتعبير عن المهن. وسيكونس 2 عطاوهم لادفيرب اللي هو en même temps le CCM اللي هو le complément circonstanciel de manière avec ment et aimant. وعطاوهم l'imparfait تاع le premier le deuxième groupe, le pluriel en S et en X. le projet 4 محذوف. نبداو على بركة الله. هذه مراجعة خفيفة وعامة نفوت على كل الدروس اللي قراوهم عام السنة بعد الحذف ولا بالمقرر الجديد، وان شاء الله نكون فدتكم. نبداو لي نون كومبوزي. واش معناتها لي نون كومبوزي؟ هي الاسماء المركبه. لي نون كومبوزي هي الاسماء اللي تتكون من جزئين، من شطرين، يا اما من سما كيما نقولوا بورت كلي، بورتفوي، ماشين لافي، مثلا كاشني. هذو نسميهم اسماء مركبه. والاسماء المركبه نحصلوا عليها اما يكون اسم وقدامه ابوستروف واسم، واما نعتذر على الحصر الله غالب الرود برا الله غالب الشارع برا الاولاد عشروا، الاولاد الصغار عشروا، سما ما باليد حيله. ويدر كاي بريسك كاي ساعتين سما قايله. عندنا اسم ونفرقوا قدامه بأ و ابوستروف ونزيدوا اسم ثاني، ولا اسم ونديروا دو واسم ثاني، ولا اسم وشلطه ونزيدوا الاسم ثاني. نقول لكم تعريفهم فقط بالفرنسي. لي نون كومبوزي سون فورمي avec des prépositions à accent de ولا un trait d'union ولا خط الربط. هذا عندنا باغ اكزامبل اسمها. هذا هما الاسماء المركبه. الاسم كي تلقاوه مكون من جزئين ويفصل بيناته ا و دو، ولا هذا الخط هذا لو تري دونيون هذا اللي هو خط الربط الصغير، هذا اسمه او اسم مركب. احنا نعرفوهم بالدرجه تاعنا في حياتنا اليوميه، نستعملوا الاسامي المركبه هذه بالفرنسي كيما نقولوا سال دو بان، سال اسم و دو لا بريبوزيسيون او دو بان اسم سال دو بان. ماشين à laver, pomme de terre, سي سياميتو ان مارتو بيكور. سما هاكم تشوفوا يجي اسم وقدامه لا بريبوزيسيون وقدامه اسم، هذا كل يعطينا اسم تاع حاجه. سما بوم دو تير هو اسم تاع حاجه مكون من اسمين. مثلا سال دو بان هو اسم تاع الدوش مكون من لفظين. مثلا ماشين لافي احنا بالعربيه الفصحى نقولوا الغساله، هما يقولوا لا ماشين لافي. باش هنا نعرفوا باللي اللغه العربيه ما كانش ما اثرى منها. هما باش يسميوا حاجه يجيبوا زوج اسامي ويلصقوهم في بعضهم. احنا عندنا لكل حاجه اسمها الخاص باش نعرفوا باللي لغه القران الكريم هي افضل لغه. ما نزخوا على بعضنا لا بالفرنسي لا بلونغلي، هي ثقافه يمكن ولا يجب اكتسابها. الرسول عليه الصلاه والسلام قال لك من تعلم لغه قوم امن شرهم. تعلم الثقافات واللغات امر مستحب ويجب ولازم
وحاجه تزيد فيك بصح باش تعتبريها معيار التقدم ولا معيار لا سيفيليزاسيون ولا معيار انه الانسان هذا فاهم وقاري مثقف ويهضر الفرنسي ويهضر لونجلي ابدا. ما كانش قد لغه الضاد وما كانش قد لغه القران الكريم. المهم لو كان ندخل في الموضوع هذا ما نسكتش مره اخرى نهضروا فيه. المهم فهمتوا لي نون كومبوزي هي الاسماء المركبه من جزئين نتعرفوا عليها بوجود بريبوزيسيون ولا اداه من الادوات التاليه اللي هي الا اكسون والدو والتخي هذا تاع الربط. نعطيو كي يقول لك استخرج من النص النون كومبوزي حوس دوك تلقى ولا يعطيك دو مو ويقول لك لصقهم اللي يديروا لي بيهم اسم النون كومبوزي. تنطقهم في راسك كيما صلحوا لك. مثلا يعطيوك ماشين ولا في و ا من هيه و دو من هيه ويقولوا لك ركب لي اسم كومبوزي هاك تعرفهم. جينيرالمون حنا بالدرجه تاعنا بعد نستعملوا هاد لي نون كومبوزي كيما قلت لكم سال دو بان ماشين لافي كاشني هي كاش دو ني بوم دو تير مثلا سياميتو مارتو بيكور مثلا بورت كلي. هذو هما الاسامي المركبه. ان شاء الله يكون فهمتكم درس سهل وبسيط. ويقولوا لهم استخرج من النص ان نون كومبوزي ولا يعطيوهم مجموعه من الاسماء ويقولوا لهم كونوا لنا بهم دي نون كومبوزي. عندنا الدرس اللي بعده هو لانفينيتيف دو فيرب ولا وقته يكتب الفيرب على لانفينيتيف يعني بطريقه غير مصرفه. احنا عرفنا لي فيرب تاع لا فراز يكونوا مصرفين ولا كونجوغي في وقت من الاوقات الماضي ولا الحاضر ولا المستقبل او بريزون ولا لامبارفي ولا لو فيتور ولا الباسي كومبوزي. هذا نقولوا فيرب كونجوغي بصح كي يكتب في حالته الطبيعيه بدون تصريف يعني يكون محافظ على لا تيرمينيزون تاع لانفينيتيف. مثلا لو بريمي جروب يكون محافظ على الاو ار والدوزيام جروب يكون محافظ على الاي ار. هنا متى يكتب الفعل غير مصرف في الجمله؟ في حالات هنا هما في الكتاب والله ما شفت عطاوهم حالتين ولا وشي. انا عطاوهم حالتين. حاله كي يجيب ابري لي بروبوزيسيون ا و دو و بور و سون. وهي ثاني كاينه حاله واحده اخرى كي يكون جاي دو فيرب كي سو سويف ولا كي سكسيد. لو فيرب ا لانفينيتيف après un verbe اسمع عند تلاقي فعلين. مثلا عند تلاقي فعلين سمى مثلا il faut faire او لا il le faut aider il faut un مصرف aider يجي à l'infinitif يتكتب er لانهم دو فيرب كي سو سويف. اسمع لو فيرب يتكتب à l'infinitif غير مصرف après un autre verbe. اسمع القاعده تقول deux verbes qui succèdent ولا qui se suivent le deuxième se met à l'infinitif. اسمع كي يكون عندنا فعلين متعاقبين اسمع واحد ورا خوه الاول نصرفوه في لو طون تاع لا فراز والثاني نديروه à l'infinitif. عندنا après les prépositions a ou de ou pour ou sans. شفتوا في le CCB le CC de but le CCB قلنا après pour le verbe se met à l'infinitif. هنايا حالة من الحالات le verbe placé après une préposition اللي هي الفيرب كي يجي بعد حرف من الحروف هذه a avec accent de ou pour ou sans se met à l'infinitif. مثلا اعطاهم في الكتاب تاعهم il est interdit de fumer. il est interdit de fumer. هنا عندنا le verbe fumer جاء après la préposition de يتكتب à l'infinitif. عندنا مثلا je veux manger. هنا le verbe manger جاء بعد verbe واحد آخر اللي هو أريد je veux manger تكتب à l'infinitif. شوفوا حافظنا على terminaison تاع لانفينيتيف. واني درت لكم فيديو في القناه على لي فيرب ا لانفينيتيف نتمنى ترجعوا له وتشوفوه بطريقه يكون فيه الشرح مفصل. اذا قلنا هناك قاعدتين بسيطتين لكتابه الفعل ا لانفينيتيف. الاولى يكونوا دو فيرب كي سو سويف ولا كي سكسيد سما زوج افعال ورا بعضهم. الاول يجي مصرف الثاني يكتب بطريقته بدون تصريف يعني ا لانفينيتيف. اذا كان دو بريمي جروب يتكتب لا تيرمينيزون او ار واذا كان من الدوزيام جروب يتكتب لا تيرمينيزون اي ار. مانيش نهضر على التروازيام جروب باسكو ما قراوهش ما بغيتش نزيد عليهم. ولا لو دوزيام كا يتكتب الفيرب ا لانفينيتيف اذا جاء قبله حرف من الحروف التالية ولا بريبوزيسيون من لي بريبوزيسيون التالية a و de و pour
و سون. هذو الفيرب اللي يجي وراهم مباشره يتكتب على الانفينيتيف، ما يتصرفش. سما اذا كان دو بروميي جروب يتكتب افيك لا تيرمينيزون ار، اذا كان دو دوزيام جروب يتكتب افيك لا تيرمينيزون اي ار. نشوفوا الدرس اللي وراه. الدرس اللي وراه عطاوهم لو فوتور دي فيرب. لو فوتور هو المستقبل ولا المضارع ولا الزمن القادم، هو وقت من الاوقات اللي نصرفوا فيه الافعال. لو فوتور، لو فوتور دو بروميي او دوزيام جروب و لوكسيليير اتر و افوار. هذا شوفوا لوكسيليير اتر، لوكسيليير اتر نستعملوه في التعبير تاع المهن. كون جو سوري غران جو سوري، كون جو سوري سي لوكسيليير اتر ولا لو فيرب اتر او فيتور. هنايا لو فيتور دو بروميي دوزيام جروب راني درت عليهم درس في القناه في فيديو سابق، اللي بغى بالتفصيل يرجع. هنا راهي مراجعه بسيطه. شوفوا نقراو تاع لو فيرب لوكسيليير اتر. لوكسيليير اتر او بروميي او فيتور نقولوا جو سوري، tu seras, il sera, ne seront, vous serez, il ou elle seront. انا عطيتكم الملاحظه هذه، هي او ان تي ماهيش او ان تي. و افوار نقولوا جوري، j'auras, tu auras, il aura, nous aurons, vous aurez, il ou elle aura. هنا سأكون، ستكون، سيكون، سنكون، وستكونون، وسيكون ولا سيكون. هذا في مع اتر. وافوار هي جوري، سيكون عندي مثلا، ولا سيكون عندي، سيكون عندك. جوري سأمتلك ولا ستمتلك في الفوتور ان شاء الله، في المستقبل. لو فيرب عطاوهم في الكتاب لو فيرب ماركي و لو فيرب شوازير. لو فيرب ماركي تاع لو بروميي جروب و لو فيرب شوازير تاع لو دوزيام جروب او فيتور. راني درتهم لكم في القناه في فيديو عنوانه لو فيتور. لو فيتور سما شرحوا بسيط جدا جدا. الوضعية الإدماجية عن المهن ثاني أني درت عليها قداه المثال وقداه التعبير، إن شاء الله ترجعوا لهم وتلقاوهم. وراو نعطيكم برك مثال بسيط على ميدسان. مثلا يكتبوا كون جو سوري، هنا سي لوكسيليير اتر او فيتور، على هذا قلت لكم لازم يحفظوا. Quand je serai grand, je serai médecin, je travaillerai. Les verbes تاعنا نصرفوهم في لو فيتور. هما في السنوات السابقة كانوا مصرفين، كانوا مدايرين التعابير تاع لي ميتي في لو بريزون. واختار ما كانش التلميذ يهضر على نفسه، كان يهضر على لاتر هومان اللي يخدم هذيك الخدمه. مثلا لو ميدسان ايت ان نوم كي ترافاي دون لوبيتال هكا. بصح مؤخرا بدلوا لهم صيغه التعبير، عطاوهم كي شغل التلميذ كي يكبر واش بغى يعود يهضر على نفسه، على اساس انه كي يكبر في المستقبل. اذا quand je serai grand, je serai médecin, je travaillerai à l'hôpital, j'utiliserai un stéthoscope et un stéthoscope, je soignerai les malades. j'aime ce métier. أبسط تعبير ممكن يديروا التلميذ. شوفوا travail, utilise, seringue, soigner، هذو كل يلقاهم في لابواط اوتيل هذيك اللي يمدوهم له. هو يحفظ برك هذه كون جو سوري غران، جو سوري، ويكتب اسم الميتي او يلقاه في لابواط. لي فيرب يكون حافظ لا تيرمينيزون تاع لو فيتور، باسكو يكتب الفعل كيما راه ويزيد له لا تيرمينيزون. لا تيرمينيزون اي تاع جو، اي اخرين نقولوا ار اي. احنا بكري نقولوا ار اي، هي راكي كي تكتبي لو فيرب كيما راهو هاهو ترافايي تزيدي له اي. يعود جو ترافايوري. اسهل من هذا ما كانش. ان شاء الله يا رب العالمين بالتوفيق. كي يجي يدير تعبير تاع المهن واش يقول اسم المهنه، مكان المهنه، وين يخدم، الادوات اللي يستعملها، وعلاه يشتيها المهنه ولا اهميتها. ما تكثروش 4 و 5 ليني. حاول يهز لي فيرب ولي نون تاعو من لابواط اوتي اللي ينقلهم معدولين، وان شاء الله باذن الله يجيب النقطه معدوله. عنده مثلا لو بومبي. Quand je serai grand, ما تبدلتش. Je serai pompier, je travaillerai dans une caserne, j'utiliserai un camion et je sauverai les victimes. اسهل من هذا ما كانش. راني حاولت نبسط لكم فيديو على التعابير، وعلى
لو فيتور كل راهو كاين في القناه ان شاء الله. اللي بغات تتوسع اكثر تشوفوا، هذه راهي عباره عن مراجعه. لو كان تعمق اكثر من هك سما ندي وقت بزاف. عندنا لو سي سي بي، هذا هو اللي كنت نهضر عليه، اللي قلت لكم الفعل بعد بور يجي على الانفينيتيف. لو سي سي بي ولا الهدف، ولا المكمل الظرفي للهدف ولا للغايه. وش هو لو سي سي بي؟ هو لو كومبليمون سيركونستانسيال دو بوت. راني درت عليه درس على القناه ايضا، نتمنى ترجعوا له للي بغى يتوسع اكثر. انا المهم نقول لكم جينيرالمون le complément circonstanciel du but le CCB répond à la question pourquoi et dans quel but. هو مثلا كي نحب نعرف لماذا pourquoi les pompiers sont courageux. les pompiers sont courageux مثلا pour aider مش هكا pour aider les victimes. هما جاو شجعان باش يعاونوا الضحايا. سما نجاوب مثلا je révise mes leçons pour réussir à l'examen. نقرا قرايتي باش ننجح في الامتحان. هذا هو لو سي سي دو بوت، الهدف من عمل الفعل. يجي دائما هما عطاوهم لا بريبوزيسيون اللي يستعملوها هي pour. سما je révise mes leçons pour réussir à l'examen. هنا شتو من pour وروح سي لو سي سي بي. كي يقولهم سوليني ولا انكادر ولا انتور ولا سيبار لو سي سي بي في لا فراز راح يسوليني منين يبدا بور ويروح حتى لا فين تاع لا فراز. هذا نسميوه لو سي سي بي ولا لو كومبليمون سيركونستانسيال دو بوت. وقلنا لو فيرب ابري لا بريبوزيسيون بور يتكتب لانفينيتيف، يعني موش مصرف. كما قلت لكم الدرس هذا بطريقه اوضح راهو كاين فيديو على القناه. نروحوا l'adverbe en ment et aimant هو لنفسه le CCM le complément circonstanciel de manière ولا تاع الحاله ولا تاع لا فاصون. l'adverbe اللي هو ظرف. l'adverbe هو ظرف. للحصول على l'adverbe هو اول حاجه نديروها نحولوا الكلمه اللي عطاوها لنا لصفه مؤنثه ونزيدوا لها ما. مثلا عندنا لون تولي لونت، كي نحولوها للمؤنث نزيدوا لها او، وكي نحولوها للمؤنث نزيدوا لها ما. لونتومون سي لادفيرب. لونت لونتومون هذا هو لادفيرب، سواء ادفيرب ولا سي ام. سما كي يقولك سوليني من لا فراز ولا انتوري ولا سيباري ولا انكادري لو سي سي ام في لا فراز تروح على الكلمه اللي تخلص بمون ايمون. هذه مثلا كوراجوزمون، مثلا اتونتيفمون، رابيدمون، مثلا جونتيمون. هادو هما لي زادفيرب اللي هما اون ميم طون لو سي سي ام. نحصلوا عليهم نحولوا الكلمه اللي عطاوها لنا المؤنث، يا اما نزيدوا لها الاو، يا اما الاف يولي في، يا اما الاو اكس هذه تولي الاو يو اكس تولي اوز، ومن بعد نزيدوا لو مون تاعنا. شوفوا لون تولي لونت لونتومون سي ان ادفيرب. هنا ما نقولش سي سي ام نقول ادفيرب. اكتيف نحولها للفيمينا تولي اكتيف ونزيد لها مون اكتيفمون. كوراجو تولي كوراجوز فيمينا ونزيد لها مون كوراجوزمون. هكا الصفات التي تنتهي ب او نضيفوا لها ام او ان تي، والصفات التي تنتهي ب او ان تي يضاف لها او ام او ان تي. او ام او ان تي شوفوا الملاحظه هذه مهمه. اللي تخلص بالاو الكلمات ولا الصفات اللي تخلص بالاو نزيدوا لها ام او ان تي. كيما هنا لون لونت لونتومون مثلا. والصفات اللي تتخلص ب او ان تي نزيدوا لها او ام او ان تي. نعطيكم مثال. مثلا الصفه تاع انتيليجون، شوفوا كيف تخلص. ما تخلصش بالاو، تخلص ب او ان تي. كيف تولي انتيليجمون نزيدوا انتيليجمون نزيدوا او ام او ان تي. فهمتوا؟ مثلا برودون حذر. هنا انتيليجون ذكي، حذر برودون تولي برودامون نزيدوا او ام او ان تي. فهمتوا؟ اللي تخلص بالاو نزيدوا لها ام او ان تي، واللي تتخلص بالاو ان تي نزيدوا او ام
MENT. ان شاء الله نكون فهمتكم في الدرس. وعلاه نقراو لي زاد فيرب، ولا علاه قرينا لو فيرب ولا لاد فيرب افيك ايمون ايمون، او نفسو ظرف الحال، او نفسو لو كومبليمون سيركونستانسيال دو مانيير، ولا دو فاسون، ولا الحال المكمل الظرفي للطريقه ولا للحاله. نتحصلوا عليه بالاجابه على السؤال comment كيف، الحال كيف. complément de manière souvent est un adverbe de manière. Le complément de manière est souvent un adverbe de manière. سما كي نلقاو مثلا شوفوا les élèves écoutent attentivement la leçon. attentivement la leçon. attentivement نقدر نقول عليها c'est l'adverbe. c'est attentif. نولي نردها اتونتيف في الفيمينا ونزيد لها ما، هذه سي لادفيرب. وفي لا فراز سي لو سي سي ام. كيف راهم يستمعوا التلاميذ للدرس؟ يستمع التلاميذ للدرس اتونتيفمون، سما باصغاء ولا باهتمام اكثر. سي لو سي سي ام، هذا هو لو سي سي ام نحصلوا عليه بالسؤال كومون كيف. نحصلوا على لو سي سي ام بعد كلمة avec ولا avec joie أيضا. مثلا عفوا مش avec joie، أنا قريت لا فراز منها. مثلا نحصلوا عليه أيضا بكلمة avec. مثلا cet enfant court avec joie. مثلا يقول لك avec joie c'est le CCM. c'est le CCM هو كيف يجري هذا الطفل، يجري بفرحة. هنا avec هما ما قراوهاش هذه تاع avec joie، انني درتها نوت برك، بصح هما قراو هذه كي يعود نات فيرب سي لا ميم شوز سي لو CCM. ان شاء الله يا رب العالمين نكون وضحت لكم المعلومه. شوفوا والله غير في دقيقه ولات 20 مينوت راح نضطر اني ولا نكمل. خلي نكمل ندير تاع 30 مينوت ان شاء الله. وعندك لي مو دو ليزون مي او كار. مي او كار اللي هي حروف الربط ولا كلمات الربط تاع الجمله، تاع كيفاه نربطوا بين جملتين في الفرنسي. عندنا بلوزيور حروف ربط، بصح هما هنا قراوهم مي ايكار. مي ايكار اللي هما حروف الربط. مي ايكار سون دي كونجونكسيون دو كورديناسيون، هما حروف ربط، هما حروف تربط بين الجمل. مي تفيد معنى لكن، مارك اون اوبوزيسيون، سما كي شغل حاجه تعارض حاجه تعارض حاجه، هذه هي نقولوا لها مي. وعندنا كار تفيد سما اعطاء السبب، لان نطرح مثلا السؤال بوركوا نقولوا كار، لان اللي هي نفس المعنى تاع باسكو. كار سي اون كونجونكسيون انديك اون كوز، باسكو اللي هي لان اللي نقدروا نرومبلاسيوها باسكو. فوالا هاني قلتها لكم باسكو. مي وسيلة ربط ولا حرف ربط في الجملة يفيد المعارضة، سما نعطيو حاجة وضدها. وكار تفيد الربط ونجاوبوا عليها كي شغل تعطي السبب، لأن ولا باسكو نستعملها للربط بين الجمل. نعطيكم اكزامبل هما اللي قراو في الكتاب صفحه 73. نعطاوهم tu peux manger des bonbons mais n'oubliez pas de te brosser les dents. ما تقدر تاكل حلوه ولكن ما تنساش تغسل سنيك. مثلا le pompier est courageux car il n'a pas peur de danger، لأنه الإطفائي شجاع لأنه لا يخاف من الخطر. هذا درس الربط. كي يقولك استخرج une conjonction de coordination ولا استخرج relève de texte une conjonction de coordination، تحوس على مي ولا كار اللي قريناهم. وكاين ثاني لو تي هذا اللي يعتبر و، لو تي هذا اللي يعتبر و سما قراوه يعرفوه من قديم، ولا يعطيوهم دو فراز ولا كات فراز ويقولوا لهم وين اللي تصلح مي وين اللي تصلح كار. شوفوا اللي تحسوها باللي راهي تشرح الحاجه، مثلا جمله وجمله تشرحها باسكو، لان هذيك ديروا لها كار. واللي تقولوا كلمه وكلمه تعارضها ديروا بيناتهم مي. فهمتوا ان شاء الله يا رب العالمين تكونوا فهمتوا.
عندنا الدرس الاخير في القواعد عطاوهم لامبارفي اللي هو الدرس الاخير في السيكونس دو لامبارفي. واش هو لامبارفي؟ هو زمن من الماضي، هو زمن من الماضي، اسمه مو حاضر، مو لو بريزون، مو لو فيتور، est un temps du passé. عنده لي تيرمينيزون تاعو اللي خاصين بلو بروميي جروب و لو دوزيام جروب. شوفوا بور لو بروميي جروب نحيو لو او ار ونزيدو لي تيرمينيزون تاعو. كي نجي نصرف فيرب في لامبارفي جونليف لو او ار، نحي لا تيرمينيزون تاع لانفينيتيف او ار ونعوضها بلا تيرمينيزون تاع لامبارفي اللي هي اي اس، اي اس، اي تي، اي او ان اس، اي زد، اي او ان تي. هذه هي لا تيرمينيزون. قلنا لا كونجوغيزون تتحفظ اخوتي ويا خواتاتي ويا ابنائي، لازم تكون حافظ لي تيرمينيزون مع لي برونون بيرسونيل باش تقدر تصرف الفعل تاعك فاسيلمون. عطاوهم شوفوا نحيو لو راديكال بلوس لا تيرمينيزون. عندنا لو دوزيام جروب نفس الشيء، نحيو لا تيرمينيزون اللي هي اي ار تاع لو دوزيام جروب ونزيدوا لها لا تيرمينيزون ولا النهايات تاع لو دوزيام جروب في لامبارفي اللي هي اي دوز اس اي اس، اي دوز اس اي اس، اي دوز اس اي تي، اي دوز اس اي او ان اس، اي دوز اس اي او ان تي، اي او ان تي اللي هي مع je, tu, il ou elle, nous, vous ou il ou elle avec s. نفس النهايات تاع تاع لو بروميي جروب والدوزيام جروب، غير نضيفوا الدوزيام جروب اي دوز اس على الاول نفسها. عندهم لو فيرب اتر و افوار à l'imparfait هو j'étais، tu étais، il ou elle était، nous étions، vous étiez، il ou elle était. وعندهم j'avais، tu avais، il avait، nous avions، vous aviez، il ou elle avait. تقرا اي هكا لا تيرمينيزون تاعو تقرا اي جي ايتي. المهم القواعد اخواتاتي ما فيها حتى احتيال تحفظ لي تيرمينيزون تاع لا كونجيغيزون يتحفظوا باش نلقاو سهوله في الاجابات ان شاء الله. شوفوا عندنا عطاوهم في الكتاب لو بروميي جروب لو فيرب طومبي، نحيو الاو ار تاع طومبي. شوفوا نحيو الاو ار ونعوضوا بلا تيرمينيزون تاع لو بروميي جروب اللي هي جو طومبي، تو طومبي، il ou elle طومبي، nous طومبيون، vous طومبيي، il ou elle طومبي. وعطاوهم غومبلير، نحيو الاي ار تاع لو دوزيام جروب ونعوضوه بالنهايات اللي هي اي دوز اس اي اس، اي دوز اس اي تي، اي اس، اي دوز اس اي تي. كيما جو رومبليسي، tu رومبليسي، il ou elle رومبليسي، nous رومبليسيون، vous رومبليسيي، il ou elle رومبليسي. هذه هي نحيو لا تيرمينيزون ونعوضوها بلا تيرمينيزون تاع لو طون اللي مدوهولي. عندك لو فيتور تكتب الفعل كيما راهو، حتى لا تيرمينيزون تاعو ما تنحيهالوش، تكتب الفعل كيما راهو وتزيد له اي اس و او ان اس او زد اللي نقولوا ار اي ار اس ار فهمتوا؟ هذو هما. ندخلوا لي بلوريال. هما عطاوهم البلوريال افيك اس و اكس، بصح انا راح نعطيكم واحد البلوريال كي شغل من السنه الثالثه الرابعه الخامسه نعطيكم على ريفيزيون جينيرال على البلوريال على الحالات كامل. نبداها في فيديو جديد ان شاء الله. نقول لكم دمتم في رعايه الله وحفظه. ما تنسونيش خواتاتي الجام مع اول 5 مينيت ولا 3 مينيت تفرجتهم ديروا الجام باش يبقى الفيديو يمشي. ما تحرمونيش من التعليقات تاعكم والبارطاج الماكسيموم باش يوصل لاكبر عدد ممكن، باش يستفيدوا اكبر عدد ممكن. دمتم في رعايه الله وحفظه. كنتم مع خديجه. الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.